semblant d'être heureux, quand ils sont là, toutes les nuits. خال، ما بدنا نتعشى؟ والله على هوا العشي. شو ما بدك فيه، اطلب وتمنى، الشيف مصطفى تحت امرك. لبنه، جبنه، زيتون، خبز. روح روح اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا، اعمل لي كاسة زهورات يلا. امرك خال. اعمل لك سندويش لبنه؟ لك بس بقى، قلت لك زهورات. امرك خال. والله معك.